انت وليه؟ يا حاج عايز ايه؟ فين الفطار؟ مش هتغرب الفطار ولا ايه؟ اغرب ايه؟ هو المغرب اذن لسه فاضل ربع ساعة. انت بترد عليا وليه؟ مش انت اللي بتسأل؟ بسأل؟ ايه بسأل ده وليه؟ يا راجل في يا ايه؟ بنت الكلب يلا ابوك ما عرفش يربيكي، يبقى انت بتقولي لي بسأل؟ في ايه ولا شتمتك؟ غوري غوري من وشي بدل ما اتعصب عليك غوري. ماشي. انا عارف ان انتوا هتبقوا السبب في فطاري قبل المغرب ماشي. ابويا كنت فين يا؟ كده في ايه؟ كنت فين؟ ابويا انت مش بعتني وانت حاجات لابو زعبولة؟ بعتك. بعتني. ايه بعتك دي يا؟ بعتني يا ابويا وانت حاجات لابو زعبولة يا ابويا. انت بتقولها لي تاني؟ امال اقول ايه؟ ده امك بتقول لي بتسأل وانت بتقول لي بعتك؟ ده انتوا نهاركم ازرق النهارده، ده انتوا خدتوا عليا قوي. خدت عليك يا ابويا وانت ولف. ولف؟ الله يا ابويا في ايه؟ ده انت هيطلع عينهم. الله يرحم امي. ايه ده بقى يا حاج في ايه؟ دي ساعة فطار. فطار ايه؟ مفيش فطار النهارده. ايه ده انا جبت الفطار اهو. محدش هيفطر النهارده. خلاص يا ابويا ما بعتنيش. اطلع بره وانت تخش من الباب اه. جوه مفيش فطار. يا ساتر يا رب في ايه؟ انا مش هخليكم تفطروا النهارده. يا بابا احنا عملنا لك حاجة. اطلع بره ها. على فكرة بقى انت بعتني. مفيش فطار النهارده. يا جماعه الصوت ده فيه المغرب اذن ولا لسه؟ يا امه في ايه؟ ابوك الحالة جات له. يا حاج صباح الفل المغرب اذن ولا لسه؟ كنت فين يا ده انت كمان يا؟ كنت نايم يا حاج يلا بقى عايز افطر الصيام مبهدلني. انت نايمني لحد دلوقتي؟ بس نام الساعه 7 الصبح. يا كفره يا ولاد الكلب. كفر ولا يا بابا احنا الحدنا؟ اطلع بره انت كمان يا. اطلع بره اللي احنا مش هنفطر ولا ايه؟ اطلع بره يا ابن الجزمه وانت في ده صيام نايمني لحد المغرب. بقى عايزين نفطر. انت لو ما خرجتش دلوقتي هتشعل في دماغك. وفي ايه؟ بره. يخرب بيت امك والفطار اللي انا عملته ده مين اللي هياكله؟ يلا انتوا ال 30 يوم بتوع رمضان دول